الحمد لله، الحمد لله يا العروسي. كي جينا من وين ساد قلت لك باللي الحراش عجوزه اللي خلط فيها والله غير يهبط اسفل السافلين. شوف الحراش هاي défilé دوكا. شوف شوف الحراش اللي خلط فيها، الحراش اللي خلط فيها والله غير يهبط اسفل السافلين. قلتها لك في كي رحنا لويسات، وان شاء الله دوك والله غير باذن الله غير تهبطوا troisième division. ونفكرك فيها والله غير بربي، خاطر علاه هما حنا نربحوا الملاحه. شوف حنا كيفاش لعبنا بالون، خسرنا مع الياسما، خسرونا بالفار. كنا 35 الف supporters، خرجنا تحت روح les joueurs تحت تصفيقات الانصار. les joueurs تاعنا خرجوا تحت تصفيقات الانصار. الحمد لله، كوجاكا ما رميناهاش، كرسي ما كسرناهاش. حنا رياضيين صح. هما شوف غير العنف العنف العنف. les joueurs تاعنا دوك مازالهم في الصال غير العنف. ما حبوش يخلوهم يخرجوا. هنا باش تعرف، شوف البالون، حنا 58 ولاية راهم يعيطوا لنا ويباركوا لنا. الحمد لله، هما يربحوا غير العين. علاش؟ البالون يجمع بين الشعوب، يجمع بين الشعوب، ما يفرقش. normalement تربحوا الملاحه، بصح انتم تربحوا غير العداوه. هاي دارت عليكم. شحال من واحد خلط في الحراش راهو اسفل السافلين. الوامر وبزاف les équipes راه من تحت عاداونا وضاعوا. الحمد لله حنا مع 58 ولايه. الحمد لله les équipes اللي رحنا لهم كاع استقبلونا احسن استقبال. اليوم راحوا غير les joueurs تاعنا، شوفوا واش درتوا فيهم. الدركا مازال ما خرجوش من السطاد، رانا عاد ساعه. والحمد لله، شوف هنا الحاجة يحتفلوا. خسرنا coupe d'Algérie، خسرونا كوشاكا ما تريناهاش. والحمد لله حنا رياضيين. العام الجاي نلعبوا في القسم الاول مع يا الحراش كبيره. ولينا. الحراش كبيرة يا معلم. اسمع، القسم الاول رجعنا له. احنا ماشي رانا طلعنا، احنا ولينا لمكانتنا الطبيعية والحمد لله. ولينا المكانة الطبيعية مع كبار. وهذا العام باذن الله كي نطلعوا لا عوده، لا عوده، دائما في القسم الاول. نديروا مشروع كبير في القسم الاول، نلعبوا على البطولات والالقاب وكؤوس افريقيا ان شاء الله. والحمد لله ولعبنا كؤس. انا الهدف تاعي من كاس الجزائر كي تليمينينا اقصاونا، بصح الهدف تاعي نلعبوا في les stades الكبار. الحمد لله الهدف تاعي تحقق، لعبنا في ستاد كبار باش نبينوا الصورة تاعنا وندو مونديلا. غدوه كي نطالب مونديلا يعطوه لنا، يقول لك حقكم، يقول لك حقكم ندوه. انا بينا باللي احنا كبار، كرسي ما كسرناه في مونديلا. وتانيك وين؟ في تيزي وزو لعبنا، في مونديلا مازال ما لعبناش فيه. في تيزي وزو، في وهران، وفي زوج خطات في 5 juillet، كرسي ما كسرناه. الحمد لله، الحمد رياضيين الحمد لله. ورحنا وزو رحبوا بينا. بنتي ربي يحفظك. الحمد لله يا ربي، والله غير ربحنا تيزي وزو خرجنا تحت التصفيقات، ربحنا وهران خرجنا تحت التصفيقات، كاع رحبوا بينا. الحمد لله البالون يجمع بين الشعوب ما يفرقش. هذا دا نقولها لكم، انتم تربحوا في العيب. ان شاء الله ما يكون خير، ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله تمرقوا يا سكان رويسات. ان شاء الله طلعنا باذن الله، طلعنا مع شلغم العين نربحوا وما يخصوا في الخروب يولي الفارق.